بداية إذا بدنا نسجل إحنا مثلا بدنا نفوت على فوكال، نحن عم نحكي على تسجيل الصوت، مثلا بدي أسجل أنا شيء اسمه سولو. تمام. فنحن واضح عندي الإشارة هون قوة الميكروفون. طبعا أنا عم بحكي في عندي ميكروفون تاني اللي هو الإيكيجي. تمام. نكبس زر التسجيل وبنحط مثلا تسجيل شو بدنا نسجل. نداء منا إلينا يجوب خواطرنا مثلا. فيني بكبر بالاتش او بالجي، او في عنا خيار تاني اللي هو ممكن هي الزائد او هي الناقص اللي عنا هون. ممكن نكبر الاشارة او نصغرها كيف ما بدنا. نكبر التراك مشان تبين مع الاشارة. طبعا الاشارة واطية، ممكن نرفعها من الفوليوم، نحط رقم مثلا، او من هون ممكن نرفعها بالسهم نسمعها كيف طلعت. نداء منا إلينا يجوب خواطرنا مثلا. هلا بدنا نقصقص اللي ما بدنا اياه، فبنحط المقص بنقص مثلا هاي، وما بدنا النفس كمان يطلع ولا هاد. تمام. ممكن إشارة المقص تطلع من هون أو من زر 3 على الكيبورد، والمحاية اللي هي بتمحي اللي هي مثل الديليت برقم 5 أو من هون. نرجع على 3. طبعا الاستخدام بالكيبورد أسرع. هلا بنرجع من الأول. نداء منا إلينا يجوب خواطرنا. طيب هلا سمعنا. هلا ممكن مثلا نضيف افكت، او مثلا ممكن نحددها. طبعا المؤشر بنرجع المؤشر مشان نمسكها ونحطها من الاول، من اول المشروع. نحط على اي مشان نحط افكت. شو في عنا افكتات مثلا ممكن نحط عنا من الديلي، او ممكن نحط ديستورشن. بس انا بدي احط ريفيرب مشان يصير شي ينسمع. طبعا الريفيرب نحط مثلا هيوج كاثيدرال ونسمع. نداء منا إلينا يجوب خواطرنا. تمام. مثلا حطيت له الريفيرب، خلص امور تمام. هلا بدي اعمل لها اكسبورت لهذا المقطع. بحددها كلها، بكبس حرف البي، بي اللي هو هاي حرف البي على الكيبورد مشان يحدد لي اياه ضمن قوسين. بحدد لي اياه ضمن قوسين مشان اقدر اعمل له اكسبورت. تمام. هلا هاي الخطوة الاولى.